أنا ست كبيرة يا ولاد، عدى عليا رمضانات كتير قوي. بس والله رمضان زمان غير أي رمضان تاني، خصوصا في التسعينات. قبل ما رمضان يجي بشهر كامل كانت البيوت كلها تدخل في حالة طوارئ كده، حالة استعداد مش طبيعية. تحس إن في ضيف عزيز قوي جاي، وكل بيت عايز يستقبله أحسن استقبال. أول ما هلال شعبان يظهر كنا نقول لبعض: شدوا حيلكم، رمضان قرب. والجملة دي لوحدها كانت كفيلة تقلب حال البيت. نبتدي نطلع الورق والقلم ونكتب لستة طويلة عريضة: ياميش رمضان، وكأننا بنجهز مؤونة سنة مش شهر. تمر هندي، كركديه، عرقسوس، قمر الدين، تين مجفف، زبيب، جوز هند، لوز، بندق، عين جمل. وكل حاجة ليها استخدام، وليها ريحة، وليها ذكريات. ننزل بقى على العطار، يا سلام على ريحة العطارة زمان، والستات واقفة زحمة، وكل واحدة: حطلي نص كيلو زبيب، لا لا خليه كيلو، رمضان طويل. ونرجع البيت شايلين الشنط تقيلة، بس قلوبنا خفيفة وفرحانة. أول مهمة كانت تنظيف المطبخ، يتقلب فوق تحت، الضرف تتغسل، الحلل تتلمع، والبوتجاز يبرق، التلاجة تتفضي وتتغسل كأنها جديدة. نقعد على السفرة شغل بقى، قمر الدين يتقطع حتت صغيرة ويتحط في علب، الزبيب يتنقى حباية حباية ويتغسل ويتفرد ينشف، جوز الهند يتحمص على نار هادية وريحته تملى البيت، والسوداني يتقشر، ونقعد نحكي ونضحك وإيدينا شغالة. ريحة البيت كلها تبقى رمضان،